نحكي على السوجي هذايا تاع سموه حبيبنا فيصل. بون ديجا بور كومونسي فو سافوار، انا نحكي بالعربيه باسكو الجماعه اللي راهم يطاكيو فيا قالوا لي با مال دو فوا باللي ما يفهموش. ايا دوكو بون دوكو اه ديجا الديسان هذاك اللي تشوفوا فيه في الفيديو تاع السيد اللي مداير هكا، اصبر مداير هكا، هذاك الديسان ماش انا درته باش نتفاهموا. ديجا داروا نوت ارتيست بون باش ما نديرولوش مشاكل اون فا با سيتي، ماش نهضروا عليه. ديجا ماشي انا خلاص اللي دار الديسان هذاك، سي فري بارتيسيبيت في لافراسك، بصح هذاك الديسان ماش انا اللي درت. وهذيك دو ان دو كاين وسموه وسموه عماد كابا. مسيو عماد كابا السناني راح نبوزي بيك بلان شريكي باسكو ندير فيديو وين تحكي فيها على ما في بيرسونيل ما فورماسيون، وين زدت وين قريت وكلش غلط، كلش غلط. اون ابل سا لا ديفاماسيون شريكي، قاعد تكذب جهار نهار ومبيبليها اخويا في اون باج تاعك وانا عندك بزاف دي فان وتي ان سيت على ان. معليش هذا مسيو كابا وكاين بلان دوطرا درت تاش درت دي كابتور ديكرون دي سبوني لي كومونتاو اللي بعثوا لي دي ميساج هذوك اللي يجوك انفيتاسيون بار ميساج نديرهم الكل، نديرهم الكل دي كابتور ولي ديسان لي الناس الكل ولاو لي دركا دي كومون ديراج دي سبيسياليست دون تو سكي سامبول اي ميساج كاشي. انا لي ديسان تاعي خويا ملي عرفت صلاحي عندك هنايا موراي دي ديسان كي دات فريمون بالك من 2004 ou bien je pense avant. انا غير نحرج كيما يقولوا لي زالجيروان، غير نحرج سامبول اللي يجي في طريقي نديسينيه. كاين حكم واحد الديسان حبيبنا قال لك هنا داروا دي زيكسبليكاسيون لي سامبول، قال لك ال 21 ترمز لهذه ال 21 يعني الواحد النيميرو تاع الولايه اللي جيت منها اللي هي سكيكدا. انا زدت في عزابه كبرت في عزابه، لو ماتريكول سي 21 حطيته في الديسان. كاين يسموه قال لك الكبش ويرمز للشيطان، الكبش سي مون هوروسكوب لو بيليي داير راس لو بيليي. كاين دي سامبول اللي شغل كي ابارتيان ما في كوتيديان اللي شغل في حياتي اليوميه، ايا نحطهم في لي ديسان باش نزينها مشريكي. تيجي ندير يلعبها لي سبيسياليست وجابدني وما تيكروا بهذا هاد الخليقه هادي نكون مع لي فروناسون. شا الدار اللي عايش فيها قد واش قد هكا فروناسون ويقول لك بعت البلاد. يا ولدي شكون يشريها لالجيري بعت البلاد؟ شكون ينادب عليه قال لك كومبلو دبدبوا لنا في ولادنا؟ ولدي شكون يسمع بربك؟ شكون يسمع بربك وانت لو بلو ديرنيي دي كون جاي يتامر عليا؟ انا في سبت كيما انا يجيك الجيري هربت لفرنسا تمشي في الطريق يقول لك اوه شعرك واش بيك منقوشه. على بالي بلي يضرب في لي كومونتير ابري يبدا يقول لك هو لابس منقوشه دار يحرر البلاد. مانيش محررها البلاد اخويا، حررها عندها. والازدراء على الاديان وما على باليش واش. خويا شكون يسمع بيك وشكون يسمع بدينك؟ شكون يسمع واحد ما سامع بيك جاي لي تقول لي انت بلي انا مدير كومبلو عليك؟ يا ودي عندي مشاكل في حياتي نفريهم، ندير انايا بروجي باش ندبدبك وعندهم اشارات يا خويا دبدبوك. يروح ولدي ديجا العبايه الصفراء اللي لابسها هي كافيتك جاي انا يعني ندخل نكرس حياتي باش ندبدبك انت اللي فيك يكفيك. جاي عندي تقول لي كيما هكا. واه توت فاسون جو في ديبوزي بلانت بهاد الناس الكل اللي بعثوا لي دي ميساج يطيحوا لي فيهم، اللي يطيحوا لي بيما، اللي جبدوا لي خاوتي، اللي جبدوا لي لا فامي، هادو الكل اقسم بالله جو في ديبوزي بلانت. ولا سيبر لا سيبر بوليس هنايا ماشي كيما عندك اللي في الجزائر ماشيه بوسمه كونيكسيون ديال زوز دورو، راك فاهم؟ كي يجبدوك من بعد تشوف شكون اللي يماه وشكون ماشي يماه. عيدكم مبارك. سا سابيل لا سيميولوجي. خلينا من لا سيميولوجي رايح العفسه يا ولدي. السيد قال لك ما على باليش انايا شوفوا مع اصحاب العلم وبص على بالو بلي دبدبوك. السيد يقول لك احنا خاطينا ما فاهمين فيها والو، بصح على بالو بلي ماسونيه. الناس تاعي صبروا بالعقل والله ما نقدر نقرا الجديد الظهر او راهم يخلطوا ظهور.
صحيت. وي الزيتوني. الكوزان بالعقل. انا قاعدين يديروا لي في لابوب شريكي، ولابينها الكل فاهمين، لابينها الكل دي سبيسياليست لا فراماسونري. شكون يسامع بيك؟ ميم كون جيت فراماسون شريكي اقسم بالله انا ما نروحش للجابون، انا او موان ندبدب لهم ولادهم باسكو الناس هاربه. شفت لي طا تاعك اللي راك فيه، وبعد تقول لي درك راك تعايد تعاير في الجيريا. يعني نحكي بار توت لوجيك شريكي، ندبدبك اللي فيك يكفيك شريكي بلا ما تدور لك الماسونيه كاع. راك ديجا راك. اصبر نطلق اللايف بيبليك، خلي يجيو الزنادقه الاحرار وزيدوا اسمه حزب البيان هادي سما الابن البار. شغل انايا جابتني هي باش تسميني كيما هكا. Ouais, j'étais menacé, j'ai reçu des menaces de mort, carrément. Non, c'est que je me rappelle pas, c'est que je parle de ça et je dois parler de ça parce que il y a de la diffamation. Donner l'ennemi public numéro un. C'est vrai, j'ai fait le con, درت التصويره هذيك بالعين كاع وقلت لهم طاقيوه. Mais pour m'amuser, mais ça va, ça m'amuse toujours. Ça m'amuse toujours et ça m'a fait une énorme pub. تخلطت والله لا تخلطت. راني معاك. صحيت كمان. هذيك مبارك ولد اختي. هذيك مبارك خالتي. انت مربى بخو. صحيت امين. تعبوك بزاف. صح الشيخ سليمان تبعت لك يا ولد الكرطي. شكون تاع الزبا اللي هضروا؟ قال لي والله ما على بالي فيهم تاع الزبا، من باينه هضروا مي جو مون فو. كيفاش معسول كينغ؟ معسول كينغ سي با لوي. جي découvert بلي سي ان كون qui s'appelle José le pêcheur qui a volé mon travail. Il travaille avec sur un site de freelance qui s'appelle Radbabel sur le net. C'est des incultes trop. Ah bah attends حبيبي توحشتك والصادق حبيبي. راك تشوف. ربي يحفظك الصادق، ميرسي بوكو. تعمرش راسك بهم. مي شريكي سي كو تيتي là خلويسين وتيتي là كي درنا لا فريس. شفت بلي on était des jeunes qui étaient en train de s'amuser à faire n'importe quoi. شريكي هو عنده بلي سي كالكولي وجاي انايا ندبدب لولادو. يا ولدي اللي فيك يكفيك شريكي. صافا شكون هذا اللي يشوف فيا لايف ويعيط؟ اتون واش سليمان الدنيا مقلوبة عليك؟ واش راح دير شريكي؟ يجيبو ناعمة كوراج. Mais non Slimane, Bani Washiki a qui t'explique à des gens qui ne connaissent même pas ce que le monde peut se bien. J'arrive pas à suivre le fil. Hein. C'est bon, désolé si j'arrive pas à dire. سمحوا لي غير لكن ما قدرتش نقرا كاع لي ميساج. Et ça va, c'est solidaire avec vous. Merci beaucoup, يعطيك الصحة. C'est cool que تشرعهم parce que il y a comme ça qu'ils vont comprendre la leçon. Big up sinon pour tout ce que tu fais. Merci beaucoup, ça me touche vraiment les gens qui me soutiennent comme ça et qui m'envoient des messages pour me soutenir vraiment. Ça me fait vraiment chaud au cœur et ça me touche vraiment. كي تعمر راسك بيهم نديرو لايف على رجالهم ما راح ندير والو. Et non شريكي أسامة رياضي c'est pour expliquer déjà بلي هذاك الديسان اللي فاصيه فيصل ماش انا درتو، دارو ارتيست خلاف. انا سيفري خدمت في هذيك لافريسك، جي في بلان دو ديسان تو لي بورتري اللي كاينين اللي تما وحدهم ان بو بارتو سي كو انا درتهم. مي ديجا ماشي انا اللي دار هذاك الديسان اللي مداير هكا.
ودوكو راه مصوتيو على لي ديسان تاعي الكل، جبدوا لي ديسان وبداو يتفلسفوا. ها العين، ها النيميرو 21، هاك. سي كو لو ديسان اللي قاعد يحكي عليه السيد اللي دار لي النيميرو، بدا يدير لي زيكسبليكاسيون كوم جي اكسبليكي توتالور. قال لك النيميرو 21 ما على باليش واش تاع الشيطان، نيميرو 21 باسكو انا زدت في عزابه والماتريكول تاع عزابه 21، حطيته سير مون بورتري لو 21. كاين كبشوسي قال لك هذا يا الشيطان وهما يعبدوهم على باليش واش. هذاك البرج تاعي برج الحمله دين الرب درته تما، ولا يقول لك الشيطان. مي بون عندك حق كيلكو بار جماعه. مي بون ça m'a déstabilisé. Notre guide plus de 190 notifications. Oh, j'étais là, j'ai rien compris. ابو شاب وكر ربي يا خويا، مقودين بزاف. ديجا au moment où du concert de Démocratos صرات بهديك في البيت. ديجا فكرني فيها هذه هيكس، ميرسي بوكو. لا بيريود اللي درنا فيها لا فراسك هذيك، لو جروب ديموكراتوس دار حفله نهار هذاك، كونسير في الليل. بالكم باللي بوندون الكونسير جا سلافي هاز قرطه وبغى يضرب لو جروب. ماسونيه هذه وسي. اتون راك كونتاكتي نقول لك نضمو اكتشفت موهبه خارقه حبيت أمر. اخويا الحفير صحيت سهله. حبوا كازا خاطر ما نقدمش في الهم. وي اوسي وي صاحبي كمل راك هاني صحيت موح. فرصة toi, merci Amina. Slimane, je te souhaite Moubarak Aïd, normalement c'est ça. Et bonne continuation, que Dieu te garde. Merci beaucoup mon frère Naman. Aslama, on va sortir les commentaires. Aslama, Bilal Ben Skayam, ton sarcasme, vas-y. Mon gars, les gars, merci. On va taper. Ouais, bah, pour Naïma Salhi et son parti politique, si on peut appeler ça, parce que pour moi, c'est pas un parti politique, c'est عرس كبير وما كاش عليه سوى عروسه سيتو. راك فاهم شغل هذا مع كيما قال منوك. On s'en fout, tu dessines du dessin du gobelet. Bah, alors, qu'est-ce qui t'intéresse, Nilsson? Ne laisse pas se servir de toi comme symbole pour leur propagande. Qu'est-ce que tu veux faire? Qu'est-ce que tu veux que je fasse aussi? Ma balise depuis cet après-midi, est-ce que je réplique? Est-ce que je garde mon silence? Est-ce que j'ignore? Mais c'est parti loin, c'est parti loin. ولا حدث بارتي بوليتيك يدير عليا اون بيبليكاسيون شريكي وسموه عماد قابا مداير اون فيديو il décortique زعما مي ديسان ويحكي على حياتي دي فوس انفورماسيون وقال بلي زدت في فرنسا قريت لي بوزار تاع فرنسا. راه بعيد شريكي، راه بنى لي حياه جديده، حياه انا ما عشتهاش. خلاني نشك فيك. شكون حسام مريان؟ كل واحد خويا ما عنديش راح نقول لك انايا درك. لكن انت شكيت فيا سي توا مي بصح شنو ne t'attaque pas ma personne. مش تجي لي انا الفيسبوك تاعي، تجي لي الفيسبوك تاعي طيح لي بالنار، طيح لي بالناس الكل. tu me traites de PD franchement. سكو اللي ما فهمتهاش انايا درك هادو زعما يشوفوا فيا انا انمي بيبليك، كاع نضر في الاسلام، كاع نضر في الجيري، وباسم الاسلام حابين يقتلوني كاريمون، بعثوا لي دي موناس دو مور. مش نورمالمون
على حسب ما نعرفوا كاع، c'est que l'islam c'est une religion de paix. وان ميم طون او نون de l'islam تقتلني بلا ما تلحق تحوس على شكون هو البنادم هذا. اسكو صح فروماسون، اسكو الشيء اللي قاعد تقول فيه نتايا مش قاعد يضر في انا، مش قاعد يضر في والديا. كاين مام اللي قالوا لي ما رباوكش والديك، طيحوا لي بما طيحوا لي. مي فرونشمون سي لا داعش اتيتود، ومن بعد تجي لي تقول لي داعش ما يمثلوش الاسلام. لكن انت وسي ما تمدش الاسلام، جيب لي الاسلام هذا وشكون اللي يمثله. باسكو انت تحكي معي باسم الاسلام وحاب تقتلني، سا سي لا داعش اتيتود شريكي. ما كان حتى فرق بينك وبين داعش، وجاي تركب لي في تيكات هكذا فروماسون ونضر في الدين ونضر في شريكي. الدين نو تابارتيان با. انا يا سي جو فو بلاغي سور ربي ولا الرسول ولا المسيح الدجال ولا نيمبورت كي، سي مون دروا. La religion ne t'appartient pas, c'est toi qui appartiens à la religion. فاهم؟ ما تديهاش بيرسونيل، وانت جاي تطيح لي بيرسونيلمون وحابني نسكت. مي فرانشمون سيو تحكوا معانا شوي باش نفهموا لا لوجيك اللي ماشيين بها، او موا باش نقدروا نحكيو معاكم. Ouais, justement, ils ont déformé même mon prénom. Mon nom, c'est Sayoud, c'est pas Sayoud. C'est un lynchage médiatique, quoi. Merci beaucoup, mon frère, ça me touche vraiment. رزق ابو خليفه، هضر على جدي باش يفهموك. صابر شوي سيريو وراني منرفي. الا كان حاب تقصر شريكي من بعد عيط لي نديروا ان ابل فيديو نقصروا كيف كيف ونضحكوا. انا نحكي معك سيريوزمون. الناس مدايرين بيا بيتيسيون باش ينترديوني من الجيري، وانت تقول لي جدي ما جدي. انا كان حاب تضحك من بعد عيطني نقصروا نضحكوا كيما تحب. مي بصح لا راني سيريو صح، باسكو راهي راحت بعيد الحكايه. رامي حليمي، ندير لك دي كابتور ديكرون تاع لي ميساج اللي وصلوني شريكي. او نون دو الاسلام الناس حابه تقتلني، انت تقول لي واحد ما حاب يقتلك او نون دو الاسلام. مانيش نخرج فيها من راسي شريكي. لا التهمه هي الازدراء على الاديان، هذه هي التهمه اللي حابين يلصقوها لي، ماشي الماسونيه. مسيو نجيب روابح، انت ماسوني يعني تكذب. داعش هي صناعه الماسون. جمال ضروري. يا ولدي نحكي معك بالدين، هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين شريكي. مسيو جمال ضروري افيك تا فوتو بروفيل غرافات اي تو tu m'inspires pas du tout confiance. Je peux te faire des blagues sur tout le monde. رامي حليمي. arrêtez de. شايف الديسكور معاكم كيفاش نحكي سيريوزمون وانت قاعد تبهلل و tu m'attaques personnellement, tu t'attaques à ma personne. على بالي بلي ما قادرش تفهم واش قاعد نقول لك. ما قادرش حتى دير لا ديفيرونس بين واش قاعد نقول واش قاعد تقول. انت سي متهمني ديريكت تقول لي ماسوني وما عندك حتى بروف. اي الله يهديك شريكي. معليش انت اسمك ما قادرش نكتبه، هو معليش حاب نشيع وراه البروبليم. وعلاش كلاتك راني حاب نشيع، حاب نشيع حابها كيما هكا. شريكي انا كي اكسبوزيت في لاشين، انت ما على بالكش لاشين ديجا وين في لازي ولا في الماريكان، جاي تقول لي حاب تشيع. صحيت مهدي محمد دراجي ربي يحفظك شريكي. من راك بس ابارون كول ابارون. كنت عليه زدت
من إشاعتهم ومن رئيس رحلك إلى إسرائيل. معليش أنا كان عندك رئيس أنا تحكي معايا عن الرئيس غادير رئيس ومن بعد يبعث من إسرائيل مش مشكل. Ouais, je vais faire ou tout ça c'est enregistré هاد لي بتي فيرمين اللي قاعدين يبعثوا لي في دي ميساج دانسولت كيما هاد السيد اللي راه فرحان وحط روحو حاجه كبيره. يا ولدي روح هضر نتاع الاسلام بركا. مسيو رشدي ما نزيد نعاود نقولها لك شريكي. je ne suis pas franc-maçon مانيش ماسوني déjà كيما قال ديودوني j'ai pas le temps pour m'attaquer à toi. يا خويا ولازم انايا ندير رسم مسيو جمال زاروري لازم ندير رسم انايا يعجبك غير انت. درك انايا ما كولتوري انترناسيونال حبني نبقى نرسم لك غير الخيمه والجمل والصحراء خويا رسمها من انت ما يساعدونيش انايا. لا تناني في لي اسوسياسيون سو سيرف دو توا. يا ولدي انت حطها سهله باش تولي فرماسون. بون جيكسبليك مادام اللايف ولا فيه 370 بنادم وما نزيدش نكسر راسي نقرا لي كومونتير تاع الناس هادو اللي قاعده تحكي تقول نابورت كوا. دو ان هذاك الديسان اللي مسحو فيصل ماشي انا اللي درتو انا صح درت دوت ديسان اكوتي بصح هذاك اللي مداير هكا ماشي انا اللي درتو. لي ديسان اللي في البروفيل تاعي انا اللي درتهم وجاسيوم توتالمون. اذا كان حابين تلصقوا لي تيكاتا هذه تاع فروماسون اليزي تساعدك من نتوما فو بوفي بور دورمير لا نوي معليش مي بصح نانسولتي با. لكن او موا كي تحكيو باسم الاسلام قادروا العفسه اللي قاعدين تحكيو بها جاي انت تو مانسولت طيح لي بما وحاب تقتلني باسم الاسلام. يا ولدي واش الفرق بينك وبين داعش؟ دو Monsieur Imad Gaba, tu vas regretter, Shriki, parce qu'il y aura prochainement entre nous un avocat pour la diffamation que tu as fait. والناس هادو كاع اللي قاعدين يطيحوا tout est pris en capture d'écran. Vous allez regretter. معليش كملوا في لي زانسولت تاعكم زيدوا طيحوا لي زيدوا بعثوا لي دي ميساج دو menace de mort كملوا كيما هكا ونشوفوا من بعد باسكو راهي الحكايه اي بارتي فريمون لوان باش تلحق دي جون عندهم نوتوريتي يحطوني انمي بيبليك ويحكيو عليا حكايات اللي ما كاش منهم خلاص سون بروف ça va pas s'arrêter là c'est tout. والله ما نقولها لهم باش نقول لك انا يا مسلم ونهنيك نخليك معليش باسكو كي نقول انا مسلم وانت تقول انت مسلم ماناش كيف باسكو العقليه تاعي مش كيما تاعك. بعد يجي لي انا مصغر مسكين من حومته ما خرجش يقول لي حابه الشيع كي اكسبوزيت في مصر وفي لاشين تاع الكارتير اللي ورا دارك ما تعرفوا جاي لي تقول لي حابه الشيع روح il prend même pas la peine de ou ça me fait chier de dire ça me fait vraiment chier. Ils prennent même pas la peine de jeter un œil sur le travail de la personne ou faire une petite recherche parce que là avec les idées reçues فاهم من صغره المعلومه اللي يقولوها له يديها ويبلع فمه بلا ما يسقسي بلا ما يروح يدوكيومونتي بلا ما يحوس اسكو صح ولا لا. خرج واحد السيد في الطريق سموه فيصل قال لك هذه ماسونيه وبدا يسبى هيا اون فاك دانسولت فرونماسون بغاو يقتلوني بغاو يديروا ربي يحفظك مهدي ميرسي بوكو بور سكو تو فيان دو دير. Ça vaut pas... Ouais, ça vaut pas le coup, mais ça fait chier en même temps. Kousseïla, c'est que ça fait chier. نعطيك المot de passe, c'est Facebook, c'est Shriki. Une pluie d'insultes, une pluie des menaces de mort. C'est que si je me tais, ils vont dire qu'ils ont raison.
يا خويا معناتها مش معناتها سي ان ديلير اللي درت انايا درك انا كاع نحرش ندير فوتو بروفيل فيها عين في راسي. هذيك وقتاش درتها النهار اللي اسمه فيصل دار فيديو اللي قاعد يحكي على لي ديسان هذوك لا بروميير فوا، درتها باش نزيد نوسوسو. انا جاي انسان شكايلي كيما هكا نحب نضحك شفي دي بلاك اي تو، بغيت غير نوسوسو باش يكمل في لا كونري تاعو، وابارامون كمل وراه يصلح بصح صافي باك راح تروح توصل كيما هكا الناس تبعث لي دي ميساج ويطيحوا لي ويحطوني صح فورماسيون باش تولي فورماسيون شريكي ماشي ساهله ديجا. كور دو جي بلان كان فورماسيون، موليير كان فورماسيون، دي جون كي اون ماركي ليستوار كي كانوا دي فورماسيون ماشي نيمبورت كي ماشي. ميرسي بوكو كمال يعطيك الصحه. Désolé si je zappe des messages parce que ça monte avec une vitesse. كيفاش ندير باش نبلع؟ يا ربك انا لي بتي فناتر هادو تاع لا ديسكسيون ما نعرفش نبلعهم فروناسون. انا ديجا سوفريت باش درت لايف، باش لقيت مين يديروا لايف سوفريت زعما فروناسون. Même formation, supposons راني formation, en quoi ça vous dérange؟ مي حياتي ندير واش نحب، فورماسيون ماشي فورماسيون واش دخلك؟ وراه الدونجي زعما لي ديسام داير هكا، وراه الدونجي على باليش كيفاش يدبدبك ديسام داير هكا. ديجا كاين دي زيموتيكون في اسمو فيسبوك تاع دايره هكا، وراك مكونيكتي كل يوم في الفيسبوك. على ما تحبس الفيسبوك راه فيه ديجا لو سيني هذا. Ah bon, là ça me dépasse, là ça parle entre vous, t'as pas justifié face à des incultes. هاني mais comprends-moi قلت لك je te jure الفيسبوك تاعي جامي كان surchargé كيما اليوم. Je les notifications ما يحبسوش، السبان الطياح les messages des menaces de mort شريكي. je me suis senti obligé à m'expliquer parce que كنت بقى ساكت الناس يقول لهم باللي عنده حق، باللي عندهم حق. انت مانيش في الجزائر، مانيش عايش في الجيري شريكي، صافي 3 زون ملي خرجت من الجيري والحمد لله كي خرجت، باسكو معيشه مع اون مونتاليتي كيما هاك شريكي tu te suicides facilement. ما باليش لا فرونماسونري والدبدب وما باليش و 80% من الناس اللي تهضر في الهضره هذه كل باغيين يعيشوا في الخارج. وين كاين لي سامبول صح تاع لا فرونماسيون جاي لي عايشين في واحد لاسكيزوفريني الله يهديك من الصح ماشي تمسخر. اخويا انت فنان تشكيلي وانا فنان نشكيلك ويا رايحه. يا ولدي سي كوا ان ديسان ماسونيك شريكي. يا والله قاعدين تحكيو في دي حكايات ما عندكم même pas la moindre documentation sur le sujet. سيد ما فاهم في ربها والو بمصح يفتي. عندكم مشكل غير تشوفوا واحد ماشي كيفكم تديرونجاو. لازم نديرو اون كوب كيما تاعك. كنت مداير لا كوب الشينيون هذاك اللي تحكم من هنا تمشي في الطريق يا وشعرك منقوشه بيدي. يا ولدي مش لازم نكونوا كل كي بعضانا، مش لازم نكون نرسموا الخيمه والصحراء والجمل. ولدي انا سي ما في خيرت انايا حياتي تكون كيما هكا، كيما انت خيرت حياتك تكون كيما هكا. ميم سي كو مي سي با لو في كو انا جزائري لازم نكون كيفك مسلم وسي. تعلموا تحترموا حريه المعتقد، ماشي لازم الجيريان لازم نمن بوش تمن انت وسيا. الله يسهل عليك، انا ما جيتش ليك انايا قلت لك ولي كافر بلا ربي ولا ولي مسيحي بلا ربي. انا حابين
تقلبوا الناس الكل تخمم كيفكم. خويا ما حابش نخمم كيفك، التخمام تاعك انت ما يخرجنيش. انا ما جيتش لي قلت لك خمم كيفي، ما تكسرليش راسي. ما جيتش ليك انا قلت لك البس هكا او ما تلبسش هكا. علاش انت تجي عندي تقول لي علاش دير هكا؟ Monsieur Jamal, Zarori, tu commences à me taper sur les nerfs vraiment. L'art n'a pas de frontières, l'art n'a pas d'identité, l'art c'est universel. وروح ثقف شويه ومن بعد اروح جو مونبورت ترو كي تبداو تشكلوا كيما هكا وما نعرفش نهضر نولي فريمون اونطون. فرانشمون والله تنرفيت صح. دوك نزيد نعاود من الاول. اشرح لنا لي ديسان غادي نربى نعاود لك. كاين لو ديسان اللي تقلبت عليه الدنيا، البورتري تاعي اللي فيه دي سامبول. كاين سامبول ما نعرفش كتب بالسيد صبر دوك نجبد عذرين هنا. روح نداول كاع مع لي بيبليكاسيون اللي درتو. و plus de 200 notifications. غير قبيل شت لي notifications. Les messages n'en parlons pas. Les invitations n'en parlons pas. غير طياح. نوريكم غير طياح. غير طياح ودي menaces de mort. هاو السيد قاعد يطيح لي باسكو جبت الصحراء. وش بيك عبد وش بيك؟ ارتقي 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 اكرمك الله. تاني وزين حفف طوابقي سالني يا الرب العالي. هذا شعب تقدر تسمع له دركا. Mais Nassim Sahbi, اسمع شريكي. C'est que je t'ai dit, j'ai senti. Putain. Désolé pour le moment. لا باليش كيفاش نديزاكتيفي لي نوتيفيكاسيون شريكي. Ça commence à bugger, sérieusement. Merde. والسيد هذا زيد هو السيد هو قاعد يفتي قال لك حلال عليا. انا قلت لك نورمال الاز دروا دون سي بوت. السيد الاز حلال عليا. انا قلت لك دي مناس دو مور نورمال. يا رشيد ارتقي اكرمك الله. ليك في لا ميم فراز يهضر على الاسلام ويطيحه ميم طون. عايشين في واحد لا سكيزوفريني. مي فرانشمون Bah, je pense que je vais arrêter le live parce que ça commence à me taper sur les nerfs. Bah, allez, فهموا اللي ما فهمش الله يسهل عليه.